الآن مشاهدينا ننتقل مباشرة إلى محافظة سوهاج ومزيد من التفاصيل حول هذا الموضوع. أصدر النائب العام قرارا بالتحقيق حول واقعة إزالة منزل المواطن عبد اللطيف سعد حسين بسوهاج، والذي تظلم بالاستيلاء على أرضه من قبل أشخاص ممثلة في مديري بعض المصالح الحكومية ويتزعمها عضو مجلس شعب سابق. وكلف النائب العام مدير نيابة القسم الثاني بسوهاج بالتحقيق. ومن ناحية أخرى تم تشكيل لجنة تضم عددا من نواب مجلس الشعب وأملاك الإصلاح الزراعي بوزارة الزراعة ولجنة رد المظالم لمنظمة حقوق الإنسان للمعاينة على الطبيعة وفحص الشكوى والوقوف على حل مع السيد محافظ سوهاج. تقع قطعة الأرض المقام عليها المنزل المزال بمدينة ناصر بسوهاج بشارع عبد الشافي بالقرب من مستشفى راشد حمادي. وفي البداية أكد صاحب الأرض عبد اللطيف حسين إنها ملكا له ولأجداده منذ أكثر من 100 عام، وأن الغرض من الإزالة هو إسنادها لمجموعة من ذوي السلطة بالمحافظة الذين يريدون تحويلها لبرجا سكنيا بعد اغتصاب حيازته بأوراق وحجج ملفقة. وأكد المستشار إبراهيم سالم رئيس اللجنة بأنه بعد فحص الشكوى تبين أن جمعية شباب النيل بسوهاج تقدمت بشكوى للنيابة سوهاج رقم 983 لسنة 2012 مدعية تعدي المواطن عبد اللطيف حسين على أرض الجمعية. وقامت مديرية الإصلاح الزراعي بسوهاج متضامنة مع أملاك المحافظة بالرد على النيابة رسميا بأن الأرض المذكورة واقفة ضمن 800 متر الخاصين بالجمعية، بينما جاء رد الوحدة المحلية بسوهاج تؤكد تورط المسؤولين وبأن الأرض المذكورة ليست تابعة للجمعية ويفصلها شارع 3 متر بين أرض السيد عبد اللطيف حسين، وأن الأرض مسدد لها قصائم توريد بالضرائب العقارية منذ فترات طويلة وتم حفظ المحضر لعدم صحة الشكوى. ومع ذلك ظلت أيدي الفساد تلفق الأوراق والمستندات المنافية للواقع، وقامت بإزالة المنزل وطرده هو وأفراد أسرته دون وجه حق. وطالبت اللجنة بإحالة جميع المسؤولين من جميع الأجهزة المتورطة على سطو أرض المواطن، وطالبت من السيد المحافظ عدم التعامل على الأرض لأي جهة سوى مالكها وتسجيل إجراءات تسجيلها لكونه صاحب الأرض بوضع اليد المستقر منذ سنوات. كان معكم ميار ترك، سوهاج.